أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيت وإذا رأيت وإذا رأيت وإذا رأيت ثم رأيت ثم رأيت ثم رأيت ثم رأيت نعيما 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 وملكا كبيرا وملكا كبيرا وملكا كبيرا وملكا كبيرا عاليهم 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 ثياب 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 سندس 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 خضر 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 واستبرق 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 وحلوا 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 أساور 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 من فضة من فضة من فضة من فضة وسقاهم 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 ربهم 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 شرابا طهورا شرابا طهورا شرابا طهورا شرابا طهورا إن هذا إن هذا إن هذا إن هذا كان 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 لكم لكم جزاء جزاء لكم جزاء لكم جزاء وكان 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 سعيكم سعيكم وكان سعيكم وكان سعيكم مشكورا مشكورا سعيكم مشكورا سعيكم مشكورا إنا نحن إنا نحن إنا نحن إنا نحن نزلنا نزلنا عليك القرآن عليك القرآن عليك القرآن عليك القرآن تنزيلا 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 فاصبر فاصبر لحكم ربك لحكم ربك فاصبر لحكم ربك فاصبر لحكم ربك ولا تطع ولا تطع ولا تطع ولا تطع منهم منهم آثما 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 منهم منهم آثما آثما أو كفورا أو كفورا منهم آثما منهم آثما أو كفورا أو